أسعد الله أوقاتكم أعزائي الكرام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة، والله يرزقنا المطر، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. ونتمنى لكم السنة المقبلة تكون سنة فرح وسرور بإذن الله. شقة للكراء، هاد الشقة كاينة في الطابق الثالث في الشارع الرئيسي ديال حي ازدهار double voie. الشقة أو هاد البارتما هادي كتكرا مفرشة. فيها جميع اللوازم اللي كتحتاج للسكن مريح، فيها صالون وجوج غرف للنوم وحمام دوش ومطبخ cuisine وما إلى ذلك. البارتما كتكرا ب5000 درهم للشهر. لمزيد من المعلومات اتصلوا بالسي عبد الله في 06 71 08 38 45 06 71 08 38 45. الى الفيديو القادم. قبل ما نودعكم نبغي نقول لكم بان كاين عندنا شقتين واحده اخرى مفرشين واحده اخرين غنحطوهم في هذا الاسبوع ان شاء الله، يعني جوج شقق واحده اخرين غادي نحطوهم في هذا الاسبوع ان شاء الله، ومزيد من الفيديوهات على الى هذاك الحين نلقاكم في امان الله.